وكان من كلامه عليه السلام: لعمرك إنني لأحب دارا تصيفها سكينة والرباب، أحبهما وأبذل بعد مالي، وليس للائمي فيها عتاب، ولست لهم وإن عتبوا مطيع حياتي أو يغيبني التراب. وكان من كلامه عليه السلام: يا نكبات الدهر دولي دولي، وأقصري إن شئت أو أطيلي، رميتني رمية لا نقيل بكل خطب فادح جليلي، وكل عبء أيد ثقيلي، أول ما رزئت بالرسول، وبعد بالطاهرة البتول، والوالد البر بنا الوصول، وبالشقيق الحسن الجليل، والبيت ذي التأويل والتنزيل، وزورنا المعروف من جبريل، فما له في الرزق من عديل، ما لك عني اليوم من عدول، وحسبي الرحمن من منيل. وكان من كلامه عليه السلام حين وقف عند قبر جدته خديجة: يا ربي يا ربي أنت مولاه، فارحم عبيدا إليك ملجاه، يا ذا المعالي عليك معتمدي، طوبى لمن كنت أنت مولاه، طوبى لمن كان خائفا أريقا يشكو إلى ذي الجلال بلواه، وما به علة ولا سقم أكثر من حبه لمولاه، إذا اشتكى بثه وغصته أجابه الله ثم لباه، إذا ابتلى بالظلام مبتهل أكرمه الله ثم أدناه. ونودي عليه السلام: لبيك لبيك أنت في كنفي، وكلما قلت قد علمناه، صوتك تشتاقه ملائكتي، فحسبك الصوت قد سمعناه، دعاؤك عندي يجول في حجب، فحسبك الستر قد سفرناه، لو هبت الريح في جوانبه خر صريعا لما تغشاه، سلني بلا رغبة ولا رهب ولا حساب، إنني أنا الله.